السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم واحد الفيديو اللي مختلف اللي نشارك معكم الدهاز ديال الاخت ديالي. الله يكمل على اي بنت، والله اي بنت كتمنى شي حاجة في الخاطر ديالها الله يحققها ليها. المهم اخوتي، اليوم الدهاز ديال الاخت ديالي قلت ضروري نشاركو معكم. المهم غادي نقدم معكم فيديو انا والاخت ديالي وغادي نشارك معكم المشتريات ديالها. السلام عليكم مشاهدين فاطمة الزهراء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اول مرة نهضر في الفيديو ديال اختي او نشارك معاها. جيت اليوم نشارك معكم الصداق ديال، يعني الدهاز ديالي، عفوا. الدهاز اللي هو بسيط وانيق وشي حاجة اللي هي مزيونه. نبداو اول حاجة. قبل ما نبداو كنتمنى منكم تهلاو في اختي بالكومونتيرات واللايكات والمشاهدة كذلك. المهم نبداو يا سيدي بهذا القميص اللي كتشوفوه، قميص جوهره، ها نتوما ديال راندا، راندا اللي هي انيقه وخفيفة في نفس الوقت كما كتشوفوا. ها نتوما هي شوفوا الكميمات كيفاش عاملين، والخدمة عاود كيفاش عامله. راه هي الخدمة من راسها، وهاد الخدمة راه ديالي من الصنع ديالي. ها نتوما كتشوفوا، والعنق شي حاجة اللي هي مزيونه وانيقه كما كتشوفوا. هذا القميص الاول نحيدوه، وهذا القميص الثاني اللي هو حمقني، وقميص اللي صراحة اللوين ديالو مزيون بزاف وعجبني، وخدمته على الهوا والعشق وعلى الكانه. ها انتم كيف ما كتشوفوا الخدمة كيف عامله، الخدمة اللي هي مزيونه بزاف، وخدمته في اللون ديالو كيف ما كتشوفوا. عملت له هاد السنينات هادو همايا، وهنا طلعت الكوزات، ها انتم الكوزات بالعقيق، وهنايا الضريس ودرت له البريد يعني باللون ديالو. هادو الكميمات ديالو كما كتشوفوا، ها انتم معايا. وهذا العنيق ها انتم كيفاش عملته، هو الخدمة مزيونه بزاف. وهذه الهبطه، ها انتم الهبطه كيفاش عامله، شي حاجة اللي هي غزاله ومزيونه. هذا الشد ديال التكشيطه اللي غادي نشاركها معكم دابا تشوفوها، الشد ديالها ها انتم معايا، ها انتم الشديد شريتو ليها ديال التكشيطه، ماشي ديال القمايص، ديال التكشيطه. دابا غادي نشاركها معكم. والتكشيطه اللي هي هذه ثوب ثليجه اللي غني على التعريف، كنعرفوه جميع المغاربة كيف ما كتعرفوا. هاد الثوب هذا راه قديم، هذا الوالدة ديالي كانت في العهد ديالها دارت ثليجه وكانت قطعات، ودابا رجعت. دابا انا بنتها خدمتها راسي، يعني ماشي خدمتها زعما بيدي، يعني هذه الخدمة ديال المعلم، فهمتوني، يعني الخدمة ديال المعلم، يعني السفيفه والطاس وهذا الشيء هذه ماشي ديال يدي، انا كنخدم غير راندا فقط. كما كتشوفوا هذه درت السفيفه والعقيدات، وهنا عاوتاني غير السفيفه والضريس خفيف بسيط كما كتشوفوا. الخدمة اللي هي بسيطة انيقه، شي حاجة اللي هي خفيفة ومودرنه وكتبقى على الدوام. هذه كما كتشوفوا هاد ليجا، وهذا القميص ديالها يعاود كيحمق. ها نتومايا عمل لي عاوتاني سفيفه ولا العقيدات كما كتشوفوا، وعمل لي الطرس في العنق. بالنسبة لكم ما عمليش الطرس كما كتعرفوا بان الفوقانيه عندها الطرس صافي كتغطي عليها، فهمتوني. هانتوما كما كتشوفوا هادشي بسيط وانيق، زعما راه ماشي زعما تكلفة كبيرة ولا شي حاجة، راه هادشي راه بسيط، فهمتوني. يعني شي حاجة اللي هي بسيطة يمكن اي وحده بنت الشاب تقدر توجد هادشي هذا، خاص غير كيفاش تعرف تيسر الدهاز ديالها كلشي دير. وهاد الخريقه اللي كتشوفوها معنا هذه ديال الجلابه، ها هي حتى هي. دابا غادي نشارك معكم الجلابه تشوفوها حتى هي، الخريقه ديال الجليبه ديالي كما كتشوفوا. ها نتوما هي الخريقه اللي هي مزيونه. وهادو هذه جليليبه اللي صراحة شنو نقول لكم يا البنات، حمقتني عجبتني صراحة كيف ما بغيتها، زوينة انيقه انيقه بزاف. وهذه مليفه اللي غنية على التعريف، كلشي كيعرف مليفه. سميتك ايمان سبوله، هذه اللي الطريقة ديال السبوله، يعني خدمة المعلم. ها نتوما الكميمات والعنياق، ها نتوما هادشي انيق وهادشي بسيط، انيق وبسيط. وهاد الجلابه هذه يعني ماشي ضروري ان زعما يتفرج فيها شي وحده ماشي عروسه تقول لا هذه ديال العروسه، لا لا، ممكن تلبسها وحده يعني عادية تلبسها، ماشي ضروري العروسه، هي نفسها هي مزوجه هي ما مزوجاش، اذا عجبتها يمكنها تخدمها، ماشي ضروري يعني راه ماشي باينة وواضحة بانها ديال العروسه. يعني هذه انيقه وشي حاجة اللي ما كديموداش، اللي كتبقى دائما يعني تلبس دائما. وهذا الصويك كيف ما كتشوفوا، الصويك الصنيديله ديالو، هاد الصويك وهاد الصنيديله ديالو انا غير درت لهم التناسق، راني ما شريهمش مع بعضياتهم، يعني كنشري هادي ناسبتني بهاد الثمن نشريها، الصاك ناسبني بهاد الثمن كنشري، يعني هذا عيني ميزاني كيف ما كتشوفوا. ها نتوما الصاك والصنيديله. عاوتاني هذه المضمه ديال التكشيطه، هانتوما كيف كتشوفوا المضمه المغربية الاصيلة، هانتوما كيف ما كتشوفوا هذه ديالها الجديد ديالها. وهذا الصويك كيف ما كتشوفوا هانتوما، هاد الصويك هاد العام دارج بزاف، عجبني انيق نيون، وهيجيني مع جليبه وكذلك هيجيني مع شي لبسه اخرى. وهذا الصبيبيب حتى هو شريته، ماشي زعما شريتهم يعني راه حطي شوية ديك ايمان، هانتوما يعني غير ناسقتو معاه وصافي كما كتشوفوا انيق وفين. عرفتي هاد الصباط كيحمق والله الا غزال غزال، هانتوما كيف ما كتشوفوا. زيدي عطي شوية يدك باش يبان لهم كامل صافي. وهذا الشربيل كيف ما كتشوفوا حتى هوايا، هذا الشربيل ان شاء الله نلبسو نهار الحنة بحال القميص اللي قلت لكم البني، ها انت لبس معهم هذا الشربيل اللي ما كتشوفوا اللي هو غزال، شربيل مغربي انيق فن. ها انت الطريزات اللي فيه كيفاش عامل بالصم كيحمق غزال وانيق ومزيون. ها نتوما يا البنات شوفوا، اللي بغات تشري شي واحد بحالو، اللي بغى يلوين ولا شي حاجة، هذا تاخذ فكرة من هذا الفيديو. شوفوا هادشي غزال. دابا سالينا معكم هاد المريطه الصغيرة، ان شاء الله ندوزو هاد المريطه هادي حاجة بحاجة. نبداو بهادو، هادو راه معروفين شنو معايا كديهم كل عروسه، نبداو بيهم يعني بلا ما نبينوهم كثر راه باين شنو همايا. هاد الكسيوه هادي عجبتني حتى هي، حضر ايمن يدك باش يبانوا لهم. انا هادشي ما كنخرجش به الزنقة، ولكن لبسو في الدار ديالي عادي كما كتشوفوا. ها هما عجبتني شريتها. هاد البيجامات حتى هما عجبوني غزالين الدار باردين فنين، نلبسهم في المنزل ديالي ان شاء الله باردين، نلبسهم غير هاد الشهر حيت كما كتعرفوا باقا الحرارة من موراها طاحت الشتا بداو في السخون. ها انتم البيجامات هادو خفافين وتبيهم مزيون غزال. هاد البيجامات هادو كما كتشوفوا السروال ديالهم، لا لا ايمان هبطي يدك ما كيبانش مزيان، زيدي هنايا. هاد البيجامه بالسروال ديالها كما كتشوفوا ديال الموبره غزاله، السروال ديالها في ال bleu marine وهي في الشيبي او الشيبي قول فنه غزاله شتوية فنه. هانتوما كما كتشوفوا عاوتاني هاد البيجامه هادي هي فنه عجبتني. شوفوا العنق ديالها كيفاش يعني عامل فنه، والشبك ديالها فنه غزاله. هانتوما حتى هي شوفوا بالنسبة للبيجامات كتحتاجو بزاف من العروسة، كنظن كتحتاج اكثر حاجة كتحتاج العروسة هي البيجامات. هانتو الحوايج الداخليين. وهذه عاوتاني هاد البيجامه اللي حمقتني حتى هي، هي صراحة انا كتبان حسن من هكا، ولكن انا ما نقدرش نحل الميكات عاود نطويهم. المهم راه باينين. هذه بال peignoir ديالها والخرسي ديالها والسروال، peignoir كيف عامل ثلاثة البياسات، يعني ثلاثة البياسات. هانتوما ال peignoir كيفاش عامل الشبيكه ديالو غزاله. هانتا فين هاد البيجامه يا البنات اللي هي حمقتني، هي ثلاثة ديال البياسات، ثلاثة البياسات يعني peignoir والسروال وديالو. يلبسها نهار العرس ديالها. غادي يلبسها ان شاء الله، يعني منها نروح. الصبوح ديالها. الصبوحيه فنه، وغادي يمكن هادشي حتى النافسه تلبسها. غزاله، هاد البيجامه حمقتني، زوينة كيف ما كتشوفوا. تيجي ثلاث بياسات. ها ال peignoir، ها الفوقاني ديالها، ها السروال كاين هنايا ثلاثه، يعني ديال ال peignoir وديال. وهذه الفوطه هي ثلاثة ديال الفوطات، وحده كبيرة، وحده متوسطه، وحده صغيره. ثلاثة ديال الفوطات كما كتشوفوا. هانتوما ونشاركوا معكم هادو معروفين المغاربة كيشريوهم. هذا يعني السروال وديال الفوقاني ديال الشبيكه، يعني كيظهروا اللحم. هادو كيتلبسوا تحت القمايص او الجلالب. ان شاء الله غادي نلبسها انا تحت القميص نهار الحنة ديالي كما كتشوفوا. عندي شريتها مفتوحة باش تبان، نلبسها مع القميص ديالي ان شاء الله. يعني وهذا يعني السروال ديالو كيكون كولون، يعني مزير، والخارجي ديالو هكا الفوقي. هذا مزيون حتى هو، يعني هذا ماشي بيجامه ولا شي حاجة، هادو ديال الحوايج السخانين، يعني الكولون ديالو هكا عامل شريتو في البيان زيتي. هذا اول واحد شريتو، وعاود الثاني ها هو في ال rose bébé او ال saumon بحال بحال. ها نتوما فنين، هذا ديال القطن غزال، شي حاجة جديدة ديال هاد العام شريتها. شوفوا يا البنات. وهاد البيجامه حتى هي هادي طويلة، حتى هي ديال القطن سخونة طويلة حتى لتحت، بال peignoir ديالها حتى هو طويل معاها حتى لتحت. هذه بالنسبة يعني محترمه، يعني اذا كنتي مع عائلة ديال راجلك او مشيتي مثلا عند شي عائلة هكا يمكن تلبسيها. شي حاجة فنه غزاله كما كتشوفوا. شوفوا ماركة زوينة كيفاش عامله، وال peignoir ديالها ها انتم كيفاش عامله، شي حاجة فنه. وهذا كما قلت لكم حتى هوايا يعني الكولون ديالو الخرز الفوقي ديالو لتحت عنده ديال حوايج سخانين، يعني ديال البرد، فهمتوني، ماشي بيجامه ديال البرد. هذا كما كتعرفوا شابان ال bain douche ديالو. هذه la trousse البنات ديال الكريمات اللي شريت والماكياج كما كتشوفوا ها نتوما. هادشي اللي غادي نحتاج. بالنسبة للاخت ديالها ما كتعملش الماكياج، ولكن هي قلت لها شري ضروري تشري ضروري، mais ما عندهاش مع الماكياج. حتى الزوج ديالها ما كيبغيش الماكياج. المهم شرينا درنا الفان صح نمشيو باش لا ماكياج. هذه la trousse عجبتني، شوفوا كيفاش عامله. اختي الصغيرة حمقت صراحة، حيت فيها هادوك غتلعب بيهم كما كتشوفوا ها نتوما. هذه خريقه هكاك، اذا كنت مثلا عند العائلة ديال راجلي يمكن نلبسها هكا مع البيجامه من الفوق كما كتشوفوا. وهادو غنيين عن التعريف، درور حياتي حياتي، هما 4 هادو راه باينين شنو معايا. هذا يعني ديال النعاس سمير زينوي. وهذا وهادو يا البنات كسيوات، شريت 2 كسيوات نخرج بهم كيف ما كتشوفوا. هذا الشان ديالها كحزه جنات ليهن، كحزه جنات ليهن كحزيقه. وهذه الكسيوه ديالها اللي واحد الثوب كيحمق يا البنات، كيحمق غزال. مازال الكاميرا ما عطياش الصراحة حقه، الكاميرا ما عطياش حقه، عرفتو غزال كيبان مفتوح وراه مغلوق. هذا حيت انا كنلبس طول ما كنلبسش شي سراول. ها نتوما كيفاش عاملين، وشوفوا عاوتاني اللون ديالها كيفاش عامله، كيبان اما اللون ديالو في شكل ما عطيش الكاميرا ما عطيش اللون ديالو. هذا bleu marine غزال، وعملت له هاد الخريقه هادي bleu marine مغلوق، يعني bleu marine مغلوق، ولكن الثوب عاوتاني غزال. وعاوتاني هاد الكسيوه الثانية اللي هي صراحة ما عرفتش من اللون بالضبط اللي نقول لكم كيف عامل، بحال rose bébé، يعني واش rose bébé ولا saumon ولا باج، اللون ديالها مزيون. ها انتم القدام ديالها، ها انتم القدام ديالها كيف عامل، ها انتم فيها الزيتي، ها انتم شوفوا. وهذه الخريقه ديالها شريتها معاها، يعني كتكون معاها النيت بالضبط. اما اخرى شريت الخريقه ديالها بوحدها. على حسب الكميمات، فيها الكميمات، يعني على حسب الكميمات. وقفي واحد شوية. بديتي. وهادو ديال النعاس، الشوط ديال الكامات ديال النعاس بالحق، هادو ماشي ديال التحت اللي تلبسي هكا، ديال النعاس حتى ديال النوم، ديال النعاس، ديال النوم. هذا حتى هو كما كتشوفوا وديالو. وهذا عاوتاني اخر اللي كنت كنقول لكم اللي في الميكات عامل بحال هكا الكولون والفوقي ديالو هكا عامل، غير اخرين ما عنديش فيهم الشبكة. بحال دابا هذا يمكن يلبسو تحت جلابه او تحت القميص او حتى كاع تحت شي كسيوه هكا، نبين مثلا هذا الطونديل هذا، فهمتوني؟ ها انتم شوفوا. وهادو كماسيطه والشورت ديالها، شريت هادو في الكرونه، هادو في الكاشيري، وهادو في البيض. دابا ندوزو حاجة اخرى. وهذا بنات كما كتشوفوا coffret اللي جابته لي اختي عزيزه صاحبه القناة، اللي جابته لي، ربي ان شاء الله في ساعة الخير وشي صحيحه ان شاء الله. ويا البنات دعوا مع اختي بالذريه الصالحة، كنتمنى اختي ربي يفرحها بالذريه الصالحة ونفرح معاها حنا كامل ان شاء الله. هاد ال coffret شاتو لي البنات حمقني، يعني فيه هادشي ديال الرخام صراحة شي حاجة جديدة في الغزال، عجبني بزاف. اللي كان صراحة كتستاهلي اكثر، ربي يخليك، ربي يشرف ساعة الخير كما كتشوفوا. وهاد البطانيه، يعني هادو الكادويات غير اللي سابقين، باقي ان شاء الله غادي يجيو في العرس ان شاء الله، باقا العائلة هتجيب. هذا هو اللي كتعطيوها اختيار شنو بغيتي شنو هاد. يعني هذه البطانيه جات لي واحد الصديق اللي عزيز على قلبي، اللي كنعتبرها بحال ماما واختي وكلشي فيها، جابتها لي ردات ان شاء الله في ساعة الخير. خالتي حتى هي كلهم كيشريو البناني، حتى هي غزاله كما كتشوفوا، شحال ديال العرايس فنه يا البنات. يعني انت بغات مثلا اللي باغا تاخذ فكرة ولا باغي شي cadeau لشي وحده ولا شي حاجة، يمكن تاخذ من هذا الفيديو هذا كما كتشوفوا. ها انتم في البناني غزال. ايوا البنات هاد الصينية هذه كما كتشوفوا المغربية الاصيلة المنقيه. لا حضري يدك ما كتبانش. ها انتم شوفوا جابتها لي جداتي الله يخليها لي ويطول في المرة، يعطيها صحيحه جديدة. ها انتم يا صينية غزاله ديال الضياف والحباب اللي يجيو عندنا نلقاو الصينية وبراد. ها انتم كتشوفوا. ايوا هذا البراد ديال هو المغربي الاصيل منقوش كما كتشوفوا. ها انتم براد غزال شحوه منه، جاباتي تا هو جداتي الله يخليها لينا. شوفوا يا البنات كيف عامل براد غزال. ها انتم خاصو الكويسات دابا تما يجيو ان شاء الله cadeau ان شاء الله. ها انتم معايا شوفوا. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا. تباني ولا بداية. هادو يا البنات هاد الصنيديقه هاد القليب هادو جبت لي واحد الصديقة وجمعت فيها هاد المسائل اللي شريت، يعني نتوما عارفين العروسة الكيس مشطه داكشي ديال شي كامل الى نجي القطن، يعني هادو معروفين بلا ما نشاركها معاكم. شريت وكنتمنى انه يعجبكم، وكنتمنى اي عروسه الى حق الله وتوجد هذا الشيء وتوجد اكثر، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنساوش اختي من اللايكات والكومنتات ديالكم، وبسلامه عليكم ان شاء الله. وكنتمنى البنات تفرجوا في الفيديو حتى الاخير، وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش بال like وتبارطاجيو الفيديو الى عجبكم، وبسلامه عليكم حتى الفيديو قبل ان شاء الله.